هادشي اللي كاين. اما باش يجي السيمي الصحة يريبوا لنا الجامع راه ما يمكنش، راه حنا كاين واحد العدد كبير. ونزيدك معلومة، راه ما كاين حتى شي مسجد من غير هذا اللي كاين هنا، الا لا بغيتي تسافر، يعني الا باغي تصلي الظهر ديالك ولا الفجر، كنحلف لك حتى بالله حتى غتمشي حتى للمحمديه باش تصلي الفجر. راه ما يمكنش هادشي، راه ماشي معقول. وصلاة الجمعة وصلاة العيد، صلاة العيد اي صلاة العيد الكبير والعيد ديال الفطر، هاد الصلوات كاملة كتصلى في هذا المسجد. يعني حتى حنا راه ما قابلينش يريبوا لينا المسجد ويخليونا بلا مسجد قاعدين بحال هكا. يعني هادو راه بغاو فين بغاو يوصلونا الله اعلم. وحتى حنا راه ما نسمحوش لهم في المسجد ديالنا. علاش؟ حيت هذا المسجد راه حنا بينينو طوبة طوبة، الصراحة هي هذه، راه ما ساعدتنا فيه لا دولة لا حتى شي حاجة. كيجيو المحسنين وكنطلبوهم باش كيعاونونا ونبنيو هذا المسجد هذا. ان شاء الله جميل صراحة، والسمعة ديالو كبيرة. هذا الشيء كامل في سبيل الله، هذا الشيء كامل في سبيل الله.